دائما هو ينتظر بأفضل حال من هذه الفرق الثلاث، الكويت والوحدات وأصفها الإيراني الغرافة القطري. لربما يتساءل البعض لماذا لا يتم هناك التوزيع بالنسبة لمقاعد أبطال آسيا بعد هذه المحاولة. هنا الانطلاقة، باها فيصل، استلام باها فيصل، تحرك، تسديدة والمتابعة، حمزة الدردور استلام، هدف أول حمزة الدردور، هدف أول. كمن بسح مهرباني، كمن بسح مهرباني. الأخضر يشعل اللقاء، يشعل اللقاء. تغيب الشمس والشمس زك ما تغيب. بالفعل الأخضر يتقدم، الوحدات يتقدم في البدايات الأولى. هدف للوحدات، لا شيء للكويت. الكويتي بداية منذ الدقائق الأولى كانت مبشرة للأخضر من خلال النهج الهجومي وعدم التراجع. حمزة الدردور لاحظ من لا شيء صنع الفرصة، تقدم، تسديده، ومن ثم جاء بالمطلوب. حمزة الدردور، هدف للوحدات، لا شيء للكويت. الكويتي بعد هذه المحاولة وعدم السيطرة بشكل جيد من خلال إرسال الكرة، لم يجد اللاعب المناسب. هناك جرب التسديد على المرمى، بها فيصل لاحظ هذه الكرة والإعادة لفرصة الهدف، ومن ثم انطلاقة لحمزة الدردور وهدف للوحدات، لا شيء للكويت. الكويتي بداية أولى ودقائق أولى تميل هناك لمصلحة الأخضر. هدف للوحدات الأردني، لا شيء للكويت. الكويتي إذن الآن العمل على تأمين الهدف للكويت، ولكن تقطع. سعيد مرجان، هجمة مرتدة هنا للوحدات، تقدم سعيد مرجان. نشاهد التسليم بالجهة اليسرى، صالح راتب، استمرارية، لا يوجد تسلل، تلعب ال 18، تسديدة والهدف الثاني. سعيد مرجان يقدم الأمان، يقدم الأمان حتى هذه اللحظة. هدفين يتقدم الأخضر، يتبختر، يمضي كما يريد وزيادة حتى الآن. لاحظ هجمة مرتدة، قطع للكرة، استمرارية، تحرك وعرضية، مرجان يقدم هدف. لربما يكون الأمان، لربما يكون الأمان. هذه العادة، لاحظ الاستلام والتسليم لصالح راتب، ومن ثم العرضية، صالح راتب لسعيد مرجان. ما بين مرجان وراتب مضت الأمور للوصول للهدف الثاني بعد هذه المحاولة. لاحظ الإعادة، راتب ومتابعة. مرجان في البداية الأولى سلم صالح راتب، ومن ثم انطلاقة لصالح راتب ومرجان بالمتابعة الهدف الثاني. إذن الوحدات لربما حتى الآن يضع قدما هناك في العاصمة الإيرانية ظهرا لملاقاة أصفهان الإيراني. هذه العادة، لاحظ للهدف والبراعة في الوصول لمرمى الكويتي. على كل حال إعادة والتوضيح لكرة الهدف الثاني. سعيد مرجان، هناك لاعب الكويتي الآن في ظل الهدفين للوحدات الأمور زادت صعوبة على السجل. هذه الإعادة، حميد ميدو، حمزة الدردور في الكرة السابقة، سامي الصالح هنا مباشرة. الكويتي الشريدة، تحرك بالجهة اليمنى، هنا العرضية وهدف أول. الكويتي فيصل هنا يسجل الهدف الأول. إذن فيصل زايد يعلن تقليص النتيجة، والكويتي يعود في هذه اللحظات، يعود بخطة أولى، هدفين مقابل هدف. لاحظ الخطأ الدفاعي، عدم التمركز، عدم السيطرة، عدم المراقبة بالشكل الجيد، وفيصل زايد في النهاية يسجل الهدف الأول الكويتي. هدفين مقابل هدف. وشريدة في الكرة السابقة، العرضية والمتابعة من قبل فيصل زايد. هدفين مقابل هدف. اللقاء سوف يشتعل والتسديدة، ولكن تمضي إلى ضربة زاوية. عصام العدوى، عودة للخط الدفاعي. حسين حاكم من جديد ترسل إلى الأمام،
جمعة سعيد، امتلاك للكرة، دمبا، فيكتور دمبا، جمعة، فيصل زايد، وهناك ركلة جزاء، ركلة جزاء للكويت الكويتي. إذا ركلة جزاء للكويت الكويتي في هذه اللحظات. نلاحظ العودة بشكل سريع، والكويت الكويتي الذي بالفعل بالرغم من تلقي هدفين ولكن استطاع العودة بشكل سريع. إذا جمعة سعيد ولدينا فيصل زايد، الكرة السابقة والوصول للمطلوب بالنسبة للكويت الكويتي. تنفيذ لركلة الجزاء بعد قليل، وهل يصل الهدف الثاني؟ هل يمضي الشوط الأول بالتعادل الإيجابي هدفين مقابل هدفين أم ماذا يا ترى؟ هناك تامر صالح، إن لم يكن كلام آخر لتامر صالح. ما بين تامر صالح وفيصل زايد يستمر الحديث فيما تبقى من عمر الشوط الأول ما بين الوحدات الأردني والكويت الكويتي. البحث عن هدف، التعديل، هدفين للوحدات مقابل هدف للكويت الكويتي، والآن الفرصة المتاحة للكويت الكويتي. إذا فيصل زايد، تامر صالح، وتقدم بعد قليل. لحظة التوجيه هنا من دون كيم. فيصل زايد في هذه اللحظات يبحث عن عودة الكويت الكويتي لمجريات اللقاء. تقدم هنا لفيصل زايد، تقدم، تسديدة، وهدف التعادل. هدف التعادل الكويتي، هدفين مقابل هدفين. يشتعل اللقاء من جديد هنا في ملعب القويسمة ما بين الضيف والمستضيف، ما بين الوحدات الأردني والكويت الكويتي. يستمر الحديث، وقدرات وحضور جيد وثقة عالية بالرغم من التراجع بهدفين مقابل لا شيء. إذا العميد الأبيض أمام المارد الأخضر فيما تبقى من دقائق قليلة، ونذهب إن شاء الله عز وجل بالشوط الثاني. بالشوط الثاني سوف تكون أوراق مطروحة منذ البدايات الأولى. تراجع غير مبرر للاعبي الأخضر مع عزيمة ومواصلة. فيصل زايد بهذا التحرك إلى جمعة سعيد مباشرة، هنا إلى الأمام. جمعة سعيد محاولة، والهدف الثالث، الهدف الثالث للكويت الكويتي. مصدر الخطر، مصدر القلق، مصدر الاضطرابات، ومصدر المعاناة. جمعة سعيد المحترف الذي يثبت علو كعبه وقيمته الرفيعة والعالية ومكانته مع الكويت الكويتي، وأنه أحد أسرار النجاح من دون منازع. هناك جمعة سعيد يبني البلاء الحسن، يقدم كل شيء، يصنع، يسجل، لا تجد الراحة ما دام هذا اللاعب مع الكويت الكويتي. جمعة سعيد للأمانة فريق الكويت الكويتي بكفة، وجمعة سعيد بكفة، المحترف الإيفواري.